أهلين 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 أهلين. رح نلعب لعبة اسمها هاركور ريس. كنت قريب أوقع من كرسية. يلا نلعب. يس هلا رح نط هيك رح نعمل لهلا. هيك رح نعمل. ليه وين طاقيتي؟ فكرت كان معي طاقية. ما معي طاقية. فكرت معي أما ما معي. بدي أجرب هاي. شو هاي بتعمل؟ واو. كثير سهلة. أنا هلا راح أضوي أركض لعبين أنا أفوز. أنا لازم أعمل هيك. أنا فزت. اوكي. مامي. بس له 200. هلا عندي هاي وهاي. انا بدي اخذ هاي كثير. رح اخذ هاي. اوكي. اوف شو بدي اروح على العادي. ايوه انا او لا. اوكي انا راح افوز. انا افوز. بسرعة. مستحيل سريعين. وين الثاني؟ هيو. اوكي فزت. اوكي انا هلا راح اجرب اخذ هاي ولا هاي. راح اجرب اخذ هاي او لا. هاي بدي او لا باخذها. اما ما بقدر هلا. فأنا لازم أنا أروح هون. وابويا وتوتتي. أوكي أنا راح أضوي over the side.
خلينا نلعب لعبة ثانية. شو نلعب؟ خلينا نلعب escaping the person. ولا نلعب هاي. اكتبوا على الكومنتس شو ألعب. ما بعرف شو ألعب، فاكتبوا على الكومنتس. بلعب أي إشي بدكم إياه، أما اعملوا فري. أوكي فري. أني breaking the bank. breaking the bank. راح يطول. خلينا نلعب هاي. stickman hook. خلينا نلعب. فروم فروم وي وي ورينجا وين تشين تشين تشين. بونجي باكا بوغوتيكا كوتوكي. طيب احنا لازم نستنى عشان نعمل لود. يحمل. لود يعني يحمل. لود إن يعني بحمل، ولود يعني بحمل. ف what is this? واو. شو قاعد بصير؟ إذا حدا بيعرف هاي اللعبة راح أجرب أفوز. فزت. شو اوكي. اوكي. لف لف لف. قريب كثير. انا راح اجرب افوز. انا بدي اخذ اشي سكين تاني، يعني بدي اخذ كاركتر تاني، بدي اخذ اشي تاني. اشي تاني. انا فوزت. انا فوزت. انا فوزت. ووهو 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 ووهو. اوكي هاي كانت سهلة. انا راح اجرب ما بدي اعمل هيك، بدي اعمل اشي تاني كثير كثير. بدي اعمل زي هيك بعدين اطير. يمكن ما زبط. اوكي زبط. ما
كان لازم أروح أعلى بعدين رح يزبط. أو لازم استنى، ولازم أنا أطير. يا رب ما يصير زي هذيك المرة. أوكي وي أوكي أو بي أوكي أو كلي أوكي أو بي. أوكي هاي المرة ما صار نفس الإشي من قبل. يس أو لا ما رح يزبط. وي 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 ووهو. يس أو نسيت ما رح يزبط. بسرعة. إيه وي اوكي. انا ما بعرف انا شو. انا ويهي. فهمت شو لازم تعمل. فهمت. كيف اعمله؟ كيف اعمله؟ حدا ساعدني. كلكم ساعدوني. حكيت ساعدوني يعني ساعدوني.